السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خياتي البنات، ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تكونوا بصحة جيدة. بسم الله، كما راكم تشوفوا la vidéo تاع اليوم راح نخدم معكم سديريه، يعني موديل شباب شباب، راح نخدموه بالورد والعقاش، ونقول لكم تبعوا الفيديو حتى الاخير. والبنات اللي يديروا كمشروع، راح اخر الفيديو راح نقول لكم سعر البيع. كما راكم تشوفوا نبداو بسم الله على بركة الله. هنا عندي الخيط هذا، كما راكم تشوفوا الخيط تاع الحرير dégradé بال doré، وعندي هنا يعني عندي هذا النول الاحمر، وعندي النول الاصفر، يعني dégradé بحرير dégradé بالفضي، وعندي العقاش هذا اللي راح نديكورو به السديريه، يعني هذا على ال doré، وعندي هذا على الاحمر هكذا. ورايحين نخدموا الورد هذا كما راكم تشوفوا الورد هذا. وعندي كروشي رقم 0.8 اللي ديما نخدم به الخيط هذا. وقبل ما نبداو نقول لكم صلوا على نبينا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. بسم الله على بركة الله. نبداو بالورد، نبداو نخدموا الورد هو الاول. ديما نحكمو كما قلت لكم زوج كبات ونديروا الخيط على زوج ونبداو، يعني باش ما تجيناش الخدمة رقيقه بزاف وما تجيناش يعني مرخيه، تجينا الخدمة تجينا واقفة وتجي فينيه هكذا. كما قلت لكم ندوروا الخيط على زوج، نحكمو على زوج، ندوروا على الكروشي ونبداو نخدموا العين الاولى، نزيدوا العين الثانية هكذا ونزيروا هكذا ونبداو نخدموا السلسلة. عندنا 7 عيون في السلسلة، عندي 2 3 4 5 6 7. نعاود نغلق هكذا. وهنا واش نديرو؟ نخدمو عين وحده في السلسلة ونديرو غرزه حشو، ندورو كامل على السلسلة اللي كنا غلقناها، يعني نديرو 20 غرزه من هذه، نديرو 20 حتى نلحق هنا للطرف، نغلقو، ندخل direct في السلسلة اللي غلقناها ونديرو الغرزه هذه. عندي هنا 3، عندي 3 4 5، كما قلت لكم ندير 20 هكذا. كما كنتو تشوفوا هنا درت 20 من الغرزه هذه. هنا لحقت للطرف، نغلق، ندخل لهنا ونغلق هكذا، نزيد هنا 2 عيون في السلسلة، نعاود نلوي الخيط ديما 2 خطرات، نعاود ندخل لهنا نفس المكان وندير 6 اعمدة، يعني في الورقة تاع الورده. انا عندي 2 بالسلسلة، نزيد 3، عندي 4 5 عندنا 6 أعمدة في الورقة كما قلت لكم هكذا. وهنا ندخل هنا كما كنتو تشوفوا، ندخل لهنا وندير عين وحده في السلسلة، نعاود نلوي الخيط ونخلي هنا يعني غرزه بيناتهم، وندخل لهنا هكذا ونزيد ندير في عين وحده، ندير 6 أعمدة، يعني 6 أعمدة في الورقة تاع الورده هكذا. عندي هنا 3 4 5، عندي 6 كما قلت لكم 6 أعمدة. donc هنا ندخل direct هنا في العين هذه هكذا هكذا كما كنتو تشوفوا، ندير عين وحده في السلسلة، نلوي الخيط ديما 2 خطرات، ندخل نخلي هذه، نخلي غرزه بيناتهم يعني عين بيناتهم، وندخل لهنا نزيد ندير 6 أعمدة في الورقة حتى نلحق هنا هكذا. هنا كما راكم تشوفوا كملت الوريقات، هنا خرجوا لنا 6 وريقات تاع الورده. donc هنا. ندخل direct هنا هكذا ونغلق هكذا، نعاود ندور الوردة هكذا ونعمل سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7. عندي 7 عيون في السلسلة. ندخل لهنا يعني هنا في وسط الوريقات هكذا، ندخل لهنا هكذا ونجبد الخيط. هكذا هكذا ونزير مليح، نزيد سلسلة 7 عيون في السلسلة. عندي 1 2 3 4 5 6 7. ندخل لهنا هكذا نزيدو 7 عيون في السلسلة، يعني حتى نلحق هنا الخيط هذا نحوه. كما قلت لكم نخدم السلسلة يعني فوق الوريقات الاولى حتى نلحق هنا هكذا. هنا كما راكم تشوفوا كما قلت لكم كي خدمنا الوريقات، كملنا الوريقات 6 وريقات، يعني قلبنا الوريقات للجهة تاع الداخل ودرنا السلسلة. دوك هنا كملت السلسلة حتى لحقت هنا للطرف، ندخل لهنا هكذا، ندخل لهنا هكذا، نديرو 2 عيون في السلسلة ديما. وهنا عندنا 8 أعمدة يعني في الوريقات هذا. هنا عندي 2 بالسلسلة، نزيد 3 4، عندي 5 6 7، عندي 8 هكذا. وندخل لهنا، ندخل لهنا في وسط السلسلة هكذا، نغلق، نعاود نولي في السلسلة ونزيد 2 عيون في السلسلة ونزيد 8 أعمدة في الورقة تاع الوردة، يعني حتى نلحق للطرف هكذا هكذا. هنا كما كنتوا تشوفوا كملت الوريقات حتى لحقت هنا يعني الوريقه هذه اللي كنا بدينا بها. دوك هنا ندخل direct هنا يعني في السلسلة ديما هكذا هكذا. كما كنتوا تشوفوا الوريقات يجونا يعني ورقة فوق ورقة هكذا. دوك هنا ديما نقلبوا هكذا الورده نكملوا السلسلة. هنا عندي رايحين نديرو 9 عيون في السلسلة. عندي 1 2 3 4 5 6 7 8 9. ندخل لهنا هكذا هكذا ونجبد الخيط، نزيد 9 عيون في السلسلة. عندي 3 4 5 6 7 8 9. دوك هنا نكمل السلسلة حتى نلحق هنا الوريقه هذه هكذا. كما كنتوا تشوفوا خدمت السلسلة يعني حتى لحقنا الوريقه هذه يعني اللي بدينا بها. ندخل لهنا ونغلق السلسلة هنا، يعني السلسلة مع اختها اللي كنا بدينا بها، نغلقو هكذا. نعاود ندخل في السلسلة وندير ديما 2 عيون في السلسلة. ان شاء الله يكون الشرح مفهوم. هنا نديرو عمود مع السلسلة. هنا شحال رايحين نديرو الاعمدة؟ نديرو 10 اعمدة يعني حتى لهنا. كل ورقة نديرو فيها 10 اعمدة. هنا عندي 2 3، عندي 4 5 6 7، عندي 8 9، عندي 10. 10 أعمدة في الورقة تاع الوردة. وندخل لهنا، ندخل ديما بين السلسلة ونغلق، نعاود نولي هنا وندير ديما زوج عيون في السلسلة ونكمل الاعمدة كما قلت لكم 10 ونغلق يعني الوريقات تاع الورده حتى نلحق هنا هكذا. كما كنتو تشوفوا لحقت هنا، غلقت يعني الوريقات كامل حتى لحقت للطرف هنا، نغلق مليح، نعقد الخيط هكذا، نحو الخيط نزيروه مليح، ديما نجبدوه يعني تحت الغرزه. ندخل لهنا هكذا نجبد الخيط هكذا، نجبدوه مليح. هكذا كما كنتو تشوفوا الورده كيفاش خرجت. هكذا الورده يعني هنا شحال راح نخدمو 9 وردات، يعني نخدم على الاحمر ولا الصفر حتى نكمل 9 وردات، من بعد نرجع لكم. هكذا هنا كما راكم تشوفوا كملت الوردات كامل. هنا كما قلت لكم هنا خدمنا 9 وردات. هنا رايحة نحط 1 2 3 4 5 6 7، هنا 7 راح نديرهم في السديريه يعني على الجهة تاع الصدر، والزوج راح نديرهم في les manches، يعني نديرو في les manches في اليدين. donc هنا نبداو نلصقوا الوردات. ديما تحكموا كما كنتو تشوفوا كما راني حطيت الورقة مع اختها، ونخلو زوج وريقات في الوسط هكذا. هنا نبداو نحكموا الورقة هذه مع هذه هكذا، كما قلت لكم تحكموا الورقة مع اختها وتخلوا زوج وريقات في الوسط. درك هنا نحكموا هذه هنا مع هذه هكذا، ندخل لهنا نجيب الخيط هكذا ونبداو نعقدو الخيط مليح. هكذا نعقدو مليح ونبداو نخيطو الوردات هكذا. هكذا يعني نحكمو كل ورقة مع اختها ومن بعد نحو الخيط هكذا. جبتو الخيط هكذا هكذا ونحو الخيط كما قلت لكم هكذا كما راكم تشوفوا هكذا. ونزيدو نحكمو هذه، نخلو زوج وريقات ونحكمو هذه هنا هكذا هكذا كما كنتو تشوفوا هكذا. دوك هنا رايحة نكملهم يعني كامل ومن بعد نرجع لكم. هكذا هنا كما راكم تشوفوا كنت خيطتهم كامل، خيطت الورده يعني مع اختها هكذا كما راكم تشوفوا حتى لحقت هنا. دوك هنا نحكموا الورده هذه، ندخل لهنا، ندخل لهنا نحكموا الخيط هكذا ونعقد مليح، نعاود نولي نزيد نعقد مليح هكذا، نديرو زوج عيون في السلسلة، نعاود نولي هكذا ونخدم عمود مع السلسلة، نديرو عين وحده، نعاود ندخل هنا ندخل هنا نجبد الخيط هكذا، نزيدو نديرو زوج عيون في السلسلة، ندخل هنا ديما فوق الوريقات تاع الورده، نزيدو زوج عيون في السلسلة، ندخل هنا هكذا، ندخل هنا هكذا حتى نلحق للطرف، هكذا كما كنتو تشوفوا حتى نلحقوا للطرف. هكذا هنا كما كنتو تشوفوا كنت كملت la finition تاع الرقبة، يعني اللي جينا في الجهة تاع الرقبة خدمت يعني النول الاصفر هذا طريق، يعني زوج طرق كما وريت لكم كيما بدينا. من بعد درت الغرزه هذه غرزه الصدفة، من بعد درت الغرزه تاع la finition. يعني هنا ما حبيتش يعني نطول عليكم الفيديو بزاف، اختصرت الخدمة. هكذا كما كنتو تشوفوا يعني السديريه خرجت موديل شباب. دوك هنا واش نديرو، تكونوا ركبتوا البرا والخيط، نحكمو هنا، نحكمو هنا، نجو هنا نركبوا الخيط على الزوج يعني في البرا هكذا، وندخلو هنا هكذا هكذا، ونبداو نركبوا العقش. نبداو نركبوا العقش هذا، نبداو بهذا هكذا. دوك هنا نكمل نركب العقاش هكذا كما راكم تشوفوا هنا، ندخل هنا ومن بعد نعقد هنا ونزيد هنا، يعني ندور كامل على السديريه حتى نكمل. هكذا هنا كما راكم تشوفوا كنت كملت la finition تاع السديريه، خرجت موديل شباب شباب كما راكم تشوفوا. هنا كما قلت لكم كملت la finition هنا تاع الجهة تاع الرقبة، وهنا يعني كملت هنا العقاش، وريت لكم كيفاش تحكموا الخيط وتركبوا. ديما تعقدوا هنا، بعد ما تركبوا تعقدوا هنا هكذا كما راكم تشوفوا، تركبوا العقاش كما حبيتوا، تحبوا يعني تطولوا فيه، تحبوا تقصروا كما درت انا هكذا. وعملت العقاش في الوردات هذو لداخل، كنت خيطتهم بالبرا والخيط. نوري لكم هنا شحال عندنا في الرقبة. كاين بزاف البنات اللي يخلوا لي في التعليقات يقولوا لي شحال في الرقبة القيس. هنا نوري لكم هكذا، نحكموا من الجهة هذه منا، هنا عندنا 16، عندنا 16 في الرقبة، 15 ولا 16، تقدروا ديروا 15، تحبوا يعني تنقصوا فيها تزيدوا في الخدمة. هكذا كما راكم تشوفوا الموديل هذا خرج شباب شباب بزاف، موديل هايل هكذا. وهنا هذو الوريدات نحطهم في les manches، يعني في الجهة تاع اليدين هكذا، باه يعني باش تبان، يعني تبان الرقبة موديل شباب هكذا. هنا كملنا la finition. نقول البنات اللي يديروا كمشروع نقول لكم يعني السديريه هذه تقدروا الا كان كلشي من عندكم تخدموها حتى 220، يعني بالعقاش و يعني بالخدمة تاعها شوية، يعني شوية الخدمة شوية تشد اليد، تقدروا تخدموها حتى 200,000. وإلا كلشي يعني جابت لكم الزبونه كلشي من عندها تخدموها 160. هذه هي. ونقول لكم ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو هذا ويكون عجبكم الموديل هذا، ونقول لكم ما تنسوش الاشتراك في القناة وعملوا j'aime للفيديو هكذا باش تكبر القناة. ونقول لكم في امان الله.